ولكن عندما تعي المثلث إن دخلته ستعي كيفية الخروج، كيفما دخلت ستخرج، وستعي ماذا يعني هذا المثلث، وهو مفتوح للجميع من الذرة، أي الزبال اللي هيمشي بالعربية تلم الزبالة تحولها غاز مثال في أنبوب وهو لابس نظيف، ونرتقي بأنفسنا لأننا هذه الأنفس، وإن لم نراها فلم يرانا الله. فهذا الأوبرج مقياس لما يسمى نشر الثقافة الكونية. أي تخطط مصطلح المعادلات النسبية، وسوف ترى خير أئمة تغرد وتعي غصنها، وستسعى للارتقاء إلى أن ينهض الفلاح بهذا العلم كافة، ولكن له تخصصه ويرى ما هو الخير وما هو السوء، ولكل منا عمل في هذا السوء بقانون جند خير جند، ونكون من عباد الله الصالحين يصلحهم لمن يأتي، وعندما يأتيهم علم الإصلاح يدعو لمن وجد لنا هذا القانون، هذا الدستور اللي يحكم العالم كله بحرف ورقم. ولكن لكل مكانة أهلها، وسينهض الجميع ويكون نفع للجميع. فعندما ننهض ثقافيا، وأنت علمت شيء سجلت، أعلنا على شاشة المثلث الكوني من خلال القنوات الكبيرة، ومقياس الذرة قناة الطارق، ولكل مقياس ويغرد، لأن العلم للجميع ولا يحتكر، ولكن لكل تغريدة مقياس. ونحن من ينوب بالخدمة، لأننا لم نرى من يخدم ابتغاء مرضاة الله وينهل من هذا الجبل سوى نسبة 1% اللي أنا ذكرت من شوية، لا يستهان بها. الواحد يشكل مليار، ويشكل الجميع بدرجة 99. نعدل الميزان، نبدأ من الرقم 100، وهنا أبو 100,000 السماء الأولى، ووجد لنا مقياسها هنا، فلا نتنافس ولا نعين بعضنا فنكون بخلاء. فنحن رقم 1 من خلال الثقافة العلمية نحارب ما يسمى الجهل المضجع، ودي تعد أعظم حربة، وجنودها عدت من الذرة حتى المجرة الكونية، ويكون لنا الأوبرج مقياس للجميع يغرد عليه حتى نعلم إلى أين ومن أين بقانون، وكل يوم هو في شأن، ونأخذ هذا اليوم مقياس إلى أن نراه برهة عين، أي برق البصر، وما لا نهاية، إلى أن يكاد ترى توقف زمني يرتقيه من يرتقيه، ولكن لها مقاييس، وكل في شغل فاكهين. فنعلم كيفية الفكاهة هنا خير لعب في هذا العلم، وخير له في إنجاب ما سينجب هذا العلم وتجسيده فيما يفيد الأمة والجميع نواة. لا يستهان بنفسه حتى وإن كان صاحب نصيحة. نحن نقبل كل شيء لأننا
أهل كل شيء وأبناء كل شيء، إلى أن يعي أننا كلنا كل شيء كفرد واحد حينئذ. عندما يكمل بقانون هيلب يور سيلف نعي أننا فرد واحد، ووجب علينا الاتحاد. الغزو يكون غزو القلوب والعقول، لأن النملة أضعف مخلوق عندما تعترض طريقها برضه بتاخد شكل أهلة كده عشان اسم الله، أقواس دائرية كده حتى تمر على صراطها المستقيم اللي أنا عوجته. مش استضعفت نفسها كنملة ديناصور بيمنعها عن التجوال، بالعكس ده هي ما بسطليش من أساسه ووصلت مسيرتها، لأنها تعلم من الله أنها أقوى مني علميا وجسديا وأخلاقيا وصبر على ما ابتلاها، وأعطاها المقياس الكتلة حتى تكون لنا مقياس. نقول الطاقة الثابتة الكتلة زائد ثبات الطاقة الرياح يساوي حركة دائمة ميكنة، ولكن الكيفية قائمة على ذات الرقم المسمى 19، وعليها 19 بقانون الميكنة البشرية. أول آدم ابن 9 وأعطاه النواة المسمى تكامل نواة المنظومة الرقمية 10 حسنات. لتشكل رقم واحد أنثوي، إلى أن نعي من سيعمل به. أهكذا بها نعمل. فهذه الثقافة ستنشر علم حديث به ما يسمى كسر القاعدة العلمية عن علم، القانون الكوني عن علم، المعادلات النسبية بنبدأ من حيث انتهم وجبنا من الأول تاني حتى ناخد البداية لنا دليل، ولكن هذه المرة عن علم. بهذا الشكل وضعنا الثقافة اللي تشكل نواة العلم المبسط اللي يعين كل عالم على علمه، وهذا العلم يشكل الأمانة الثقيلة اللي لا مفر منها ولا وزر، لأنها تشكل لنا مقياس وكفتنا أنفسنا على ما نفعله شاهدة بقانون شاهدين. عندما نعي أن الله من يفعله، ولكننا عناصر متكاملة حتى تتكامل العناصر البشرية الأنثوية اللي دايما ناسية، والبشرية اللي ناسية أنه أشعث أخضر 60-70 فوق 70، وله مقياس التحلب رقم 1 نواة الذرة مقياس. فنحن ننشر هذا العلم ابتغاء مرضاة الله وتذكير لأهلنا اللي بيرسلونا وأهلنا اللي بيتعاملوا معانا بقانون ذكر فقط، ولكن الكل يفقه ويعلم، وبناء عليه نرتقي بكم لغويا وعلميا أخلاقيا. والله دي بقى حاجة خاصة ولكن مع الله هو من يحاسب كل منا على دينه وعلى ما يبعث عليه وعلى ولما مات وجد في نواة المغرب أهل المغرب نواة الإحياء أي الفجر الأعظم اللي يشكل بعد العشاء وجبة الفطور اللي تقدم في فطار يوم لا مغرب له بعد رحلة شاقة علم فيها ما حمل وما سيحمل لمن سبقوه بالإيمان هدايا معطرة تشكل عمل لن يسبق فيه أحد، ووجدنا لبعض عون بقانون فرض كفاية وبشر الصابرين. ونحن نعمل مع الله
فقائم عملنا على الصبر إلى أن نعي الكيفية أي الحركة القائمة على ذات الإصلاح الكوني، ونبدأ بأنفسنا إلى أن يروا حكامنا أننا نعمل إلى أن يهدينا لهذا العمل رب العرش العظيم، ويهديهم لعملهم رب العرش العظيم، ونكون بعضنا بعد ذلك لبعض ظهيرة حتى نعي من أين وإلى أين، وسيفر الجميع من مناصبه عندما يعي أهوال هذه المكانة. ولكن هكذا ستبعث، وهكذا أتيت، وهكذا درجتك، ولكن لا تخشى أنت أعظم من ذلك. ولكن من هنا تكون بداية اللانهاية، ارتقاء إلى الله، ابتغاء مرضات الله في شعوبه وقبائله. فعندما ننشر الثقافة بهذه الثقافة علم يلتقطه من يسمع أي سارق السمع، ويلتقطه من يرى أي من ينظر وبه عينين يتدبر، ومن يعقل أي ويذكر، ويبدأ يكون عنصر كوني يشكل بداية اللانهاية في مجاله اللي عالمه، لأن ما حدش بياخد مجال التاني، ده متجددة نفس المجال ذاته عندما تاخده بيشكل عنصر، لأن المجال يشكل نواة، الأخذ منه يشكل عنصر، هذا العنصر يؤدي إلى شعبة أي تشعب علمي يطول من يأتي، وإحنا بنحتكر حقه قبل أن يأتي، ونسأل الله على أبناؤنا الضعفاء، وذكر لنا والذين يتركون ذرية ضعاف فليتقوا الله. فبنبدأ من هذا المقياس تقوى الله من حيث انتهت بنا هذه الصورة، أي هذا النص القرآني العظيم اللي يشكل لنا دستور هداية تشكل بداية للا نهاية. وبناء عليه نشر الثقافة سينهض بالشعوب إلى أن تفيق الحكام مما بلاهم الله من غسل أنفس وأموال وذرات ومجرات، ويكون لنا مقياس لخشية هذه الدرجات يا أخي. فهذه الثقافة ستهدي الجميع من خلال الجميع وعلم الجميع. ونحن فيها بداية في النهاية. هذا هو المقياس. نقول حاضر بس، ابتسامة لله صافية عن علم، تكون رضا يراها الأمم فيك مقياس، زعل عليهم مرة عن علم، تكون لك عند الله فيهم مقياس. وبناء على هذا المقياس نعمل بمقياس مبسط جدا لمن يرى ويسمع ويعقل. أوبرج نواة ثقافة علمية متجددة، وستنهض بمن تعلم والجيل الآتي مع مراعاة وضع الديمومة، ولكن ورث كيفية من خلال ما ستسمع وسترى وستعقل، حتى يكون النواة مطمئنة القلب، تبصر عن معادلات رقمية نسبية بحتة لا تتعداها وإلا احترقت. ورأينا كما ذكرت أهلنا اللي يشكلوا خير الجن يقف على الباب وخير ملائكة تخترق من خلال تغشيش الجن علم هذا الملك حتى يكون له سبق في العلم، لأنه جن ونافع لأهله.
وقال إن سمعنا قرآنا عجبا يهدي إلى الرشد من 1435 سنة و11 يوم. فأعلم من الله أن الجميع على قدر، ولكن كيفية تشغيل هذا المقدار وصاحبه حتى يكون آية مبينة بقانون أفق مبين، حتى تكون لأهله ومن خلفه ومن سبقوه آية. الكل يهيب موقعته لأنها مسؤولية، وبناء عليه نحن أقل موقعة لأننا نهاب ونهيب بأهل العلم ثم أهل الحكم اللي ربنا إن شاء الله وشاء الله من خلال قانون المثلث الكوني سيهديهم الله رب العرش العظيم حتى الشعوب تدعي لهم بالعروج بنقاء وصفاء تعيه الحكام والعلماء حينما يرضى هذين الزوجين الحكام والعلماء اللي يشكلوا النواة والعنصر، النواة العلم والعنصر العلم اللي سترى حتى تكون للشعوب أي الشعوب آية مبينة تراهما الشعوب على الطاولة المستنيرة تنار بأهلها ومن حولها من كاريزمات وسمات ودرجات ورقي وعلم وتصحيح مفاهيم مبسطة جدا تكاد أن تأتي بأهل الله فهم إلى الهاوية دون أن تعي المقياس، وهي تعي أنها تعي المقياس وتحسب أنها تعي، ولكنها لا تعي أن فيه همزة وصل وفصل بشكل واو. فمن خلال هذه النواة الثقافية اللي ستغمر الأراضي الحكومية المهملة ستنهض، ومن يأخذ رواتب ملالين عليها فابدأ من 11 بمقياس المثلث وأنت تعي رقم 11 حتى تكون لبيب لشعبك ولأمتك ولحاكمك وأخوانك اللي يشكلوا نفسك صادق ولهم أمين، لا تبتغي منصب ولا مال، ولكنها معادلات نسبية تأمن فيها المال وتأمن فيها الغذاء وتأمن فيها الكساء، ولكن حسن الإدارة ده كوثر مفتوح وينقصنا المقياس اللي سنكيل بيه، أي الصاع ما عادش صواع بقى صاع. أتبخلون على أهلكم بصاعكم اللي يشكل لنا مائدة السماء ونستنشق ريحها، ريح العطر، ريح العبير من هذا العلم اللي أتانا الله إياه. فمن خلال هذه النواة الثقافية بشكل أوبرج المثلث الكوني ملك السياحة الكونية ملتقى العلم والاقتصاد سينجب خير حاكم، خير ولد، خير وارث، خير بار، خير أخ، يكون لجيرانه مقياس الهداية لما يسمى الصراط المستقيم اللي كل منا بخل على أهله أي الشعوب اللي استفحلت واستكترت على الله فهم، والقليل مقياس الواحد اللي يشكل المليار، وهيهات بقى التليار. انت عرفت 102 و3 ان هنا أخماس دوائر مغلقة وهناك واحد أي معراج، ومسكت وحيد وسلسماء وبارك الله فيما أعطاك ونحن والله خلفك ولن نسبقك
ولم نسبق أي إنسان إلا من خلال النصيحة المؤدية اللي وصلنا من بعدك فيما تعطلت وخدت من خلاله هدنة عندنا فيه وإليه تحت الشجرة الآدمية. نتبايع بقانون سيدنا محمد عندما بايعوه تحت الشجرة، فكانت مقياس لأهل اللب والمعراج والدرك. أرجو أن نكون رأينا المقياس بشكل مبسط سينجب اقتصاد علم يؤدي بنهضة. مقياس، وأنتم خير مقياس.